Bébélac، Bébélac خير من الابتاميل. Bébélac، Bébélac راني نعطيهوله في النهار وفي الليل نعطيه الابتاميل. ابتاميل غير على جال الكيلو، هذا ما كان. دوك mais هوت البلاد ما شريتلاش ابتاميل، شريت له Bébélac، شريت له واحد 7 قوابس تاع Bébélac. شكون اللي رفدت بحمل المنشطات؟ وشنو المنشطات ليكم على السيرم هاي البنات؟ اي صباح الخير هلا، كي راكي دايرة؟ بيعتي قلتي تهبط، تهبط. لا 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 اختي ما بيعتش روحي. ام دعاء الكابيتا عندهم 3 ايام ولا 4 ايام اللي هبطهم لي تحت. سمعتيني ام دعاء؟ الكابيتا عندهم 3 ايام ولا 4 ايام. انا قلت له هبطهم لي دا ال chambre، بغيت نقي ال chambre والكابات ديرونجيوني. قلت له شوف، قلت له من تجي رايح للخدمة الصباح، قلت له هودهم، راح دايرهم عند الباب اختي، دايرهم عند الباب، من جا رايح للخدمة هودهم معاه. اختي كوني رايحة اليوم، كوني رايحة اليوم مبكر، اسطنبول بعيدة عليا اختي، منا من داري بعيدة عليا ب5 سوايع اسطنبول، لا 4 سوايع هكا ولا 5 سوايع هكا. شوفوا دروك كي راه شباب، هذا هو راه نحس شعري راه شباب. واو شوف شوفوا la coupe هاي شباب، هاد كلشي هاد la coupe اللي راني نحوس عليها انا، ماشي هاد la coupe اللي راني نحوس عليها انا. La couleur دايرة لي دايرة ال mélange عمري. وين غادي نصومو؟ يا حوجي على وين غادي نصومو؟ يا حوجي من نيتك اختي وين غادي نصومو؟ رانا صايمين. وقال راك فاضي رمضان، الله يكشفك الا انت مرا. حي عليا، رانا صايمين اختي اليوم رمضان. الله يكشفك الا انت مرا، انت كاع مرا عند سيدي ربي. انت باينة راكي عايشه في عالم وحدك، راكي عايشه في عالم الزحل، راكي جايبه للدنيا خبر حنا صايمين وانتي تقولي لي وين تصوم وين رمضان. من نيتك اختي حنا في تركيا رانا صايمين وانتم تصوموا معانا. لا قال لك صوموا لرؤيته وافطروا لرؤيته.